صراحة اف ام، الخبر لحظة بلحظة. اليوم اللي نحكي فيها مع سي محمد الحامدي امين عام التحالف الديمقراطي. سي محمد، اليوم بعد النتائج هذه اكيد ستشكل حكومه. الحكومه هذه كيفاش ترى ملامحها؟ هل هناك ترى انه فما باش تكون حكومه موحده ما بين النهضه والنداء اليوم كقطبين عندهم اليوم 70% تقريبا؟ ملامح الحكومه القادمه كيفاش تراها انت؟ والله انا في اعتقادي الحكومه اللي تصلح بالبلاد السنوات القادمه هي حكومه تاع ائتلاف حكومي واسع. خاطر اي طرف حزبي، طبعا ائتلاف حزبي وطبعا من نجموا وقتها يقع الاتجاه لبعض الكفاءات، هذا خيار، لكن في نهايه الامر الخيارات هي خيارات حزبيه ما غير حاجه اللي بتضمن الحكومه هذه قاعدتها السياسيه واستقرارها في علاقه بالمجلس التشريعي الى اخره. هي مجموعه من الاحزاب معناها اللي تألف بالشكل. مش معناها حكومه تكنوقراط كما ريال. حتى حكومه التكنوقراط هذا لن يتم الا باتفاق الاحزاب. معناها حتى حكومه التكنوقراط لابد لها من غطاء سياسي. الحكومه هذه التكنوقراط كانت باتفاق الاحزاب، لكن أنا ما هيش النجاعه، ما هيش بالقوه انه عفوا انه يبدا وراها حزب هو اكيد تسمد شرعيتها منه. هو اكيد وراه في اداره السياسه ما ثماش حاجه اسمها تكنوقراط، نكون واضحين. السياسه يضعها السياسيون، ينفذوها الخبراء، يفصلوها الخبراء، اما راه يضعها السياسيون. ثماش ديمقراطيه تبنى بالتكنوقراط هكذا. الوزير منصب سياسي اي منصب سياسي من غير حتى اداره الشان العام هي مساله سياسيه، مش مساله نتاع تكنوقراط واكسبرتيز. نجم يكون مدير عام التكنوقراط. اي معناها فهمنا خبير مكتب خبره. ما يجيبش يحدد توجهات سياسيه عامه الى اخره. فانا نعتقد، واحنا عبرنا عليه في التحالف الديمقراطي، ان الخمس سنين الجايات ماهمش سهلات في تاريخ البلاد، لا من الناحيه السياسيه ومن ناحيه الاستقرار السياسي، ولا من ناحيه المخاطر الامنيه، ولا من ناحيه المشاكل الاقتصاديه والاجتماعيه، وهذا الاهم. فلابد من ائتلاف واسع. طبعا النهضه ونداء تونس باش يلقوا صعوبه في البدايه، كيفاش يقنعوا قواعدهم، معناها كيفاش تشيطن الاخر ومن بعد تلقى روحك تخدم معاه. هذه بيتحملوا مسؤوليتهم في مخاتله قواعدهم، لكن في كل الحالات انا في تقديري ما زالت عندهم قدره على ضبط قواعدهم، واحد بالعقيده والاخر بالغنيمه، وينجموا يقنعوا قواعدهم ويضبطوها. المهم انا ارجو انهم يمشوا في مصلحه البلاد، اولا في مساله الائتلاف الواسع، وفي مصلحه البلاد ايضا في برامج جاده، وفي مقترحات اقتصاديه واجتماعيه تستجيب لتطلعات الشعب. خاطر راهو ما يغلطوش، راهو التجاذبات السياسيه بتتعدى، وبنلقوا رواحنا الحكومه حكومه والمعارضه معارضه، وبنلقوا الشعب يستنى فينا باش نحققوا المطالب اللي ينتظرها منا. راهو ما تهزناش فرحه الانتخابات او خيبه الانتخابات، راهو عندنا استحقاقات راهي جايتنا اليوم ولا غدوه، والشعب راهو بيطالب بها كما طالب بها الحكومه اللي فاتت واخفقت معناها في ان تحققها، وعاقبها على الاقل جزئيا، عاقبها الشعب. كيف راهو بيطالب الحكومه القادمه، سواء كانت حكومه يشكلها الحزب الفلاني والعلاني او كانت حكومه ائتلافيه، ثم استحقاقات المواطن يستنى فيها، وانا ارجو ان يقع التركيز على اكثر من التجاذبات السياسيه. عدينا 3 ولا 4 سنين في التجاذبات السياسيه، الان فن التجاهل العمل. يعطيك الصحه. شكرا ليك، بارك الله فيك سي محمد على حضورك معنا اليوم. شكرا ليك. كان معنا اذا من عام التحالف الديمقراطي سي محمد الحامدي. صراحة اف ام، الخبر لحظة بلحظة.